يا علة الأشياء والسبب الذي معنى دقيق صفاته لم يعقل. يا علة الأشياء والسبب الذي معنى دقيق صفاته لم يعقل إلا لمن كشف الغطاء له ومن شق الحجاب مجردا وتوصلا. يكفيك فخرا أن دين محمد لولا كمالك نقصه لن يكملا، وفرائض الصلوات لولا أنها قرنت بذكرك فرضها لن يقبلا. يا من إذا عدت مناقب غيره رجحت مناقبه وكان الأفضل. إني لأعذر حاسديك على الذي أولاك ربك ذو الجلال وفضلا. إن يحسدوك على علاك فإنما متسافل الدرجات يحسد من علا. إني لأعذر حاسديك على الذي أولاك ربك ذو الجلال وفضلا. إن يحسدوك على علاك فإنما متسافل الدرجات يحسد من علا. يا صاحب الأعراف يعرض يعرض كل مخلوق عليه محققا أو مبطلا. يا صاحب الحوض المباح لحزبه حل ويمنعه العصاة الظللا. يا خير ملب وطاف ومن سعى ودعا وصلى راكعا وتنفلا. ظفرت يدي منكم بقسم وافر سبحان من وهب العطاء وأجزلا. ظفرت يدي منكم بقسم وافر سبحان من وهب العطاء وأجزلا. شغلت بنو الدنيا بمدح ملوكهم وأنا الذي بسواكم لن أشغلا. وترددوا لوفادة لكنهم ردوا وقد كسبوا على القيل القلا. وترددوا لوفادة لكنهم ردوا وقد كسبوا على القيل القلا. ومنحتكم مدحي فرحب خزانتي بنفايس الحسنات مفعمة ملا. وأنا الغني بكم ولا فقر ومن ملك الغنى لسواكم لن يسأل. وأنا الغني بكم ولا فقر ومن ملك الغنى لسواكم لم يسأل. مولاي دونك من علي مدحة عربية الألفاظ صادقة الولا. مولاي دونك من علي مدحة عربية الألفاظ صادقة الولا. ليس النظار نظيرها لكنها در تكامل. نظمه فتفصلا فاستجلها مني عروسا غادة بكرا لغيرك حسنها لن يجتلى. فصداقها منك القبول فكلها فكن لها. يا ابن المكارم سامعا متقبلا وعليكم مني التحية ما دعا داعي الفلاح إلى الصلاة مهللا. صلى عليك الله ما سح الحياة وتبسمت لبكائه ثغر الكلا. صلى الله عليك يا مولاي يا أمير المؤمنين يا أبا الحسن والحسين. اللهم صل على محمد وآل محمد الطيبين الطاهرين.